Okay, welcome back my dear followers, my dear students الطلاب الغاليين طلاب الصف السادس. اليوم الدرس الأخير من كتاب We Can See، وإن شاء الله نشوفكم في كورسات قادمة وفي حلقات قادمة إن شاء الله. تابعونا، يعني سعدنا بكم هذا العام سواء في تدريس الكتاب الماضي اللي هو كان في الترم الأول، والكتاب هذا اللي هو في الترم هذا، يعني We Can 5 and We Can 6، وإن شاء الله يكون استفدنا. وزي ما قلنا لا نسألكم جزاء ولا شكورا، فقط هذا من تقديم العلم النافع. فيلا بينا let's get started. الدرس الأخير هنا يا أبطال بيعمل لي بقى كوكتيل. I don't know، مرة جاب لي sounds and letter يعني أصوات وحروف. نمبر 2 جايب لي days الأيام، أيام الأسبوع. مرة جايب لي month الشهور. في الآخر جايب لي كل البروناونز. اليوم تجميعة جميلة وختام رائع للمرحلة الابتدائية وكتاب We Can 6. يلا نسمع. Now listen and check your reading. First, 1. I'd like to make sure the sound is clear. أتأكد إنه الصوت شغال. أوكي الصوت شغال. طيب يلا. Sounds and letters. Beautiful. Clouds. Seas. Enough. Interesting. Silently. White. Shining. Barbecue. Laughing. Photo. Square. Scarf. Squid. طيب أول شيء يا ولاد جايب لي شوية كلمات بيتحداك إنك تقرأ بناء على اللي أنت درسته في ويكند كامل. طبعا بيتعامل معانا، احنا درسنا ويكند 1 و 2 و 3 و 4 و 5 ودينا في نهاية 6. فبقول لك اقرا لي الكلمات هدول يلا. طبعا أنا سامعكم الآن طلاب شطار بيقولوا beautiful beautiful، والأمريكان بيقولوا التي هنا يجيبوها زي دي خفيفة كده beautiful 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 beautiful. beautiful يعني جميل، معناها ايه يا ولد؟ جميل جميل. It is a beautiful book، كتاب جميل جميل. كلا ما نقولش كلودز، كلاو او كلاودز. كلاودز يعني سحب. سيز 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 يعني بحار، بحر يعني سيز. ما قلتش سيز، لا سيز سيز. enough enough is enough، يكفي هذا القدر يا رجل، كافي كافي. طيب interesting ما نقولش يا ولد، في واحد يقول interesting، interesting في عينك يا اخي. interesting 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 يعني شيق، interesting يعني شيق. silently silently يعني بصمت. I read silently، أنا أقرأ بصمت. silently silently الواي دي يا أولاد يعني الدرب يعني حال. silently هنا عشان خاطر في حرفين متحركين الاي والاي. نطقت الاي أنا قلت واي واي وايت، ما نقولش وايتي، وايت وايت. طيب بعد كده نطقت ها ايش هذه؟ ها شا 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 shining شا shining shining يعني شاين يلمع كده. طيب باربيكيو حفل شواء، اليو هنا يون لونج يو، باربيكيو باربيكيو حفل شواء. laughing جيتش هنا فيه laughing. اوكي فو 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 ما نقولش به، لا هنا حرف الف. فوتو. سكوير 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 هو المربع. سكارف سكارف اللي هي
الشملة أو اللفحة هذه اللي بنحطها على الحق يعني. سيكويد اللي هو حيوان إيه؟ المحار. سيكوي. أوكي. دي كانت أول شيء. طيب يلا خلينا نشوف الجزء 2. الثاني. Days. الأيام. Sunday, الأحد، Monday, الاثنين، Tuesday, الثلاثاء، Wednesday, الأربعاء، Thursday, الخميس، Friday, الجمعة، Saturday. السبت. مشت حلو صح؟ يبقى هنا بدأت من يوم ايه؟ هنا نقول Tuesday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. احنا حافظينهم طبعا، نحفظهم بالسبيلنج. طب يلا نشوف month يعني الشهور. 3. Months. January, يناير، February, فبراير، March, مارس، April, ابريل، May, مايو، June, يونيو، July, يوليو، August, اغسطس، September, سبتمبر، October, اكتوبر، November, نوفمبر، December. ديسمبر، شهر ديسمبر. 4. هذول شهور السنة الميلادية. اوكي. طب يلا 4 هيقول ايه هنا؟ اللي هم pronouns. Pronouns. I, you, اول شيء ضمائر الفاعل. I يعني انا، you يعني انت او انتم، he, هو، she, هي، we, نحن، they, هم. mine, طيب your, لا، ماين دي يا اولاد بتبقى ايه؟ دي ملكية مطلقة. ضمائر الملكية المطلقة يعني ملكي. ماين تبقى ملكي. ها؟ his, ملكها، hers, ملكه، ours, ملكها، theirs, ملكنا، ملكهم. me, you, ساعدني، ساعدك، him, ساعده، her, ها، us, نا، them. هم. هدول الاستاذ مش فاهم انت قلت ايه في الاخر. هدول يا اولاد ضمائر المفعول. الاخير دول ضمائر المفعول. يعني لما اقول ايه مثلا help me، help me، help me يعني ايه؟ ساعدني. help me، ساعدني. help you، أساعدك أو أساعدكم. help him، ساعده. help her، أساعدها. help us، ساعدنا. help them، ساعدهم. ترسم ضمائر مفعول ودايما يجوا بعد الفعل. أما دي بقى ملكية مطلقة. الملكية المطلقة دي درسناها في الترم الأول. It's mine, it's yours, it's his, it's hers, it's ours, it's theirs. طبعا دول ضمائر الفاعل معروفين ومشهورين. جميل. هنا النص جميل. نقرا النص مع النص. أغنية chant. I went to the mall and bought a new shirt. I put it on, but it was too big. I took it back and got a smaller one. I put it on, but it wasn't big enough. What can I do? It's your turn now. Change the طيب هنا بيحكي إنه هو يا أولاد بيحكي قصة جميلة. بيقول I went to the mall. والله رحت المول. شو تسوي في المول أنت؟ And bought a new shirt. اشتريت قميص جديد. شيرت يعني قميص. شيرت يعني يا أولاد شيرت يعني قميص. شيرت غير تيشيرت. شيرت يعني قميص. طبعا نيو يعني قلنا عليه ايه؟ نيو يعني جديد. طبعا هي في فعل جو. جو يعني ايه يا اولاد؟ يذهب. الماضي حقها وين؟ وانت يعني ذهب. فاي ونت تو يعني انا ذهبت الى ذا مول. مول المول. and bought هنا باي يعني يشتري. باي يعني يشتري. الماضي حقتها بوت. بوت يعني اشترى. يبقى I bought أنا اشتريت. اشتريت إيه؟ a new shirt قميص جديد.
I put it on. كلمة put يا ولدي جميلة. put on دي معناها ايه؟ لبسته. put on يعني يلبس. put shirt on يعني يلبس القميص هذا. فلقيته ايه؟ to be. كلمة to دي دلعها. to يعني to big يعني كبير جدا جدا جدا. كبير جدا جدا. اوكي. I took it back. take back يعني رجع. take back يعني رجع. يعني مسكتها كده عملت له ايه؟ استرجاع. and got a smaller one. وخدت واحدة أصغر. I bought it on but it wasn't big enough. اللي جبته مسكين هذا ما كان كبير بشكل كافي. يعني الإجابة يعني طلع صغير مرة. What can I do؟ إيش أسوي؟ يرجع. تمام. لذلك مهم جدا كلمتين دول يا أولاد. كلمة too big يعني كبير جدا جدا لدرجة إنه ما يتلبس. طيب بعد كده big enough يعني ما صار يعني كبير بدرجة كافية، ما صار كبير بدرجة كافية. يعني هو الأول كان واسع. تمام. الأول كان يا أولاد كان واسع. بعد كده لما جاب واحد جديد طلع صحيح مش واسع بس صغير مرة. ما كان it wasn't big enough. اوكي. طيب وابدا يكون هذا هو the last thing. آخر شيء مهم في كتاب weekend 6. أتمنى يكون استفدنا من هذه الحلقات، وأتمنى إن شاء الله نحن نسمع هذه الحلقات ولد ونواصل الدراسة في الصيف. الصيفية 4 شهور، ما ينفع إن أنا أترك نفسي 4 شهور بدون مذاكرة للإنجليش. خصوصا الإنجليش الله يسعدكم بيتنسي، فلو ظليت 4 شهور ما أدرس تلاقي النتيجة إنك أنت نسيت. forget everything. نسيت كل شيء. لابد إنك تدرس خلال كورسات، أو على الأقل لو ما عندك مقدرة في الكورسات على الأقل تراجع القديم، أو على الأقل تتابع يوتيوبز في حاجات مفيدة ليك. Okay? Thank you for God listening to me, and I'll say for you سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. يتبقى لنا حلقة المراجعة النهائية اللي هتكون غدا بإذن الله. See you later. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.